بسم الله وعلى بركة الله نبدأ حلقة جديدة من مدينة الخضيرة في فلسطين المحتلة، ويلا معانا فلسطين. السلام عليكم، مرحبا بكم متابعينا الكرام في حلقة جديدة من يلا معانا فلسطين. مرحبا بكم من مدينة الخضيرة في الداخل الفلسطيني المحتل. مدينة الخضيرة موجودة في محافظة حيفا داخل فلسطين المحتلة عام 1948. اليوم رح ناخذكم معنا في جولة حتى نعرفكم على نهر الخضيرة الموجود في منتصف المدينة. نهر الخضيرة له مسميات أخرى، منها نهر وادي عارة ونهر وادي أبو نار ونهر المفجر. هذا النهر هو نهر موسمي، تنبع المياه من الجبال الشمالية الغربية لمدينة نابلس المحتلة في الضفة الغربية وتصب في البحر الأبيض المتوسط. خليكم معنا لنهاية الحلقة حتى نعرفكم على معلم أساسي ومهم آخر في مدينة الخضيرة. خليكم معنا ويلا معنا فلسطين. يلا امشوا معانا عفلسطين عفلسطين، وضرب الأقصى نادانا متى راجعين متى راجعين. هذه الحلقة برعاية نجوم الشباب الدولية وقصر الأبواب. ما نسينا ولا بننسى شارع وحارة وضاء، ولا طابونها ستي ولا زيتونة الختيار. ما نسينا ولا بننسى شارع وحارة وضاء، ولا طابونها ستي ولا زيتونة الختيار. ما نسينا زيتات الدهر خوابي ملاني بذار، ولا الحصاد من بدري للبيدر يلم غوار. أوروت رابين أو أضواء رابين، هذا هو اسم هذه المحطة التي قامت على أراضي قرية عرب المفجر بعد أن هجر آخر سكانها وهدمت منازلهم عام 1978 للميلاد. متابعينا الكرام، من على ضفاف نهر الخضيرة نقف وإياكم إلى الأمام من محطة الخضيرة لتوليد الكهرباء. طبعا هي محطة بخارية تقوم على توليد الكهرباء عن طريق حرق الفحم الحجري. هذه المحطة بدأت عملها في مدينة الخضيرة عام 1981 للميلاد، وهي موجودة تماما على ساحل البحر الأبيض المتوسط، وبجوار منها موجود أيضا ميناء، بحيث هذا الميناء يستقبل البواخر التي تمد هذه المحطة بالفحم الحجري. وتعد هذه المحطة أحد أهم المحطات الكهربائية في الداخل الفلسطيني المحتل. قرية عرب المفجر، هذه القرية العربية المهجرة التي لم يهجرها سكانها عام النكبة كانت مقامة على تلة ترتفع 25 متراً عن سطح البحر. كان يحدها من الشرق عرب الضمايرة وعرب البرة،
ومن الجنوب عرب الفقراء، ومن الشمال قيسارية، ومن الغرب البحر الأبيض المتوسط. وهي تابعة لقضاء حيفا، وتبعد عنها مسافة 41 كيلومترا إلى الجنوب، وإلى الشمال الغربي من مستعمرة حديراء الصهيونية الخضيرة التي أسست سنة 1890 للميلاد. سميت قرية المفجر بهذا الاسم لكثرة الينابيع المتفجرة في الوادي المسمى بوادي المفجر، وهو الذي يسمى اليوم وادي الخضيرة. يقدر عدد سكانها قبل عام 1948 ب50 شخصاً، لكن هذا العدد ارتفع بعد قدوم عدد من اللاجئين من عرب الفقراء وعرب الضمايرة وبرة وقيسارية. وعرب المفجر بدو استقروا في المكان وبنوا بيوتا من الطين والصفيح، وتخلوا عن بيوت الشعر والرحيل والترحال. ومن عائلات هذه القرية عائلة القيسي، وهي أكبر عائلة فيها وأصلها من الخليل، وجاءت إلى القرية في العهد العثماني من قرية الصفصافة وعرب حديدون وعائلة أبو سعدية وعائلة أبو سالم. ما نسينا ولا بننسى شارع وحارة ودار، ولا طابونها ستي ولا زيتونة الختيار. ما نسينا ولا بننسى شارع وحارة ودار، ولا طابونها ستي ولا زيتونة الختيار. ما نسينا زيتات الدهر خوابي ملان بذار، ولا الحصاد من بدري للبيدر يلم غمار. ما نسينا ليالي الصيف والسهرة بعلالينا، ديوان الكرم للضيف والخير بأراضينا. ما نسينا ليالي الصيف والسهرة بعلالينا، ديوان الكرم للضيف والخير بأراضينا. ما نسينا زريف الطول عتابة وميجنة ويرغول، ست بتفتل المفتول وتبكي عباب الدار. ما نسينا ولا بننسى شارع وحارة ودار، ولا طابونها ستي ولا زيتونة الختيار. ما نسينا ولا بننسى شارع وحارة ودار، ولا طابونها ستي ولا زيتونة الختيار. ما نسينا زيتات الدهر خوابي ملان بذار، ولا الحصاد من بدري للبيدر يلم غمار. منذ عام 1956 قامت سلطات الاحتلال بالتضييق على السكان بقصد ترحيلهم، رغم أن بلدتهم ضمت إلى مدينة الخضيرة ودفعوا جميع ضرائبهم للبلدية. في البداية قام الاحتلال عبر شركاته بحفر بئر ارتوازية، مما أدى إلى نضوب المياه في عين العسل الرئيسية الموجودة في هذه القرية. بعدها قام أصحاب المصانع بضخ المياه العادمة النتنة إلى وادي المفجر، مما أدى إلى تلوث المياه. ما نسينا ولا بننسى كما شطرت القرية عام 1967 إلى نصفين عند شق طريق الساحل الموصلة بين تل أبيب وحيفا. كان في القرية حتى العام 1973 مدرسة ابتدائية، لكنها هدمت بأمر من سلطات الاحتلال، فتشتت طلابها وعددهم 168 طالباً، وتوزعوا على مدارس كفر قرع وباقة وعارة وعرعرة. عمل الاحتلال بشتى الوسائل على تهجير السكان من القرية، وخلال ذلك أقام ضدهم الدعاوى القضائية في المحاكم، وقد نجح في استصدار أحكام بسجن كل من يرفض الجلاء. من بين المعتقلين كان علي قاسم القيسي الذي رفض التوقيع على إخلاء القرية. وبعد أن أرغم السكان على الهجرة توزعوا بين الخضيرة وباقة الغربية وكفر قرع والطيبة. غادر آخر السكان القرية عام 1978 فهدمت، وأقيم على باقي الأراضي متنزه جميل، وانقطعت المياه العادمة، وصار المكان مزاراً يحن إلى أصحابه. ومن الجدير ذكره أنه وبعد تهجير قرية المفجر بقيت قرية جسر الزرقاء، القرية العربية الوحيدة على الساحل الفلسطيني. إذا متابعينا الكرام،
في قناة يلا معنا فلسطين، نكمل معكم من على ضفاف نهر الخضيرة. إذا متابعينا هذا هو نهر الخضيرة في محافظة حيفا المحتلة. هذا النهر يصب في البحر الأبيض المتوسط زي ما راح تشوفوا الآن معنا، وبجانبه تماما محطة توليد الكهرباء البخارية، والتي يليها أيضا الميناء الذي يستقبل البواخر التي تمد هذه المحطة بالفحم الحجري. خليكم معنا حتى نصل شاطئ البحر الأبيض المتوسط. فينا زيتات الدهر خوابي ملاني بدار، ولا الحصاد من بدري للبيدر يلم غمار. إذا متابعينا الكرام، من على شاطئ البحر الأبيض المتوسط، موجود خلفنا هون اللي هي ميناء الخضيرة، أو بالتحديد ميناء محطة الكهرباء. الآن الساحل الفلسطيني، إحنا هون النقطة هاي نبعد شمالا عن مدينة غزة بالضبط نحو الشمال 112 كيلومتر، ونبعد عن العاصمة القدس الشريف 113 كيلومتر إلى الشمال الغربي من مدينة القدس إلى مدينة الخضيرة. إذا المتابعين الكرام، من شاطئ البحر الأبيض المتوسط، وتحديدا من نهر الخضيرة من جانب محطة توليد الكهرباء، نأتي معكم إلى ختام هذه الحلقة المميزة والرائعة التي تحدثنا فيها عن نهر الخضيرة وعن محطة توليد الكهرباء والتي تتبع لمحافظة حيفا. نأتي معكم إلى ختام هذه الحلقة. لا تنسوا تتابعونا يوتيوب، فيسبوك، انستغرام، تويتر، يلا معنا فلسطين. كان معكم أنا مش خادم. السلام عليكم. هذه الحلقة برعاية نجوم الشباب الدولية وقصر الأبواب.